يا الله، السلام عليكم. رجعنا لكم فيديو جديد. طيرنا من الطيور. طيرت اليوم بس 8. شوف هاي الغريبة. طلع الطيور. راحت. لا يوم مشيت والله. طيارة فاهية. يلا خليها ترجع ما ترجع خيرها بغيرها. مشيت راحت. المهم راجع من ضرب البرج 2. طلع لين طيور طائرة بالمناسبة بدون نش. عندنا طائرة خليني حطن. يا استنى خليني حطنه شوية وراجعيكم. رجعنا لكم. طيرناها مرتين يوم. خليها الطيور ضاقة ظهر كده. بقى بس الطور الأغلبية كلها حطت. الطيور كلها ضاقة ظهر. مايه نوسخ دبرنا. خلاص لايك. انا اشوف الطور وعن صار اليوم وين ما واصل بس اكل. شو المي مالتي شو مسويت فيه. هنا شنو الدمدم. طبعا سوينا بريد اللي وعدتكم فيه. طبعا هذا انا اشتغلت البر. هذا هيك حلات بسيطة يعني. بس شنو نازل بيها تور. التور متكسرات وهي الحمر حيل. هيك هاي حلة بسيطة سويتها. سوي عن البرج قوي. كش مالي مزويج مال تور خلين بيه
مربوط ويا البريج ومنتهي الموضوع. يعني نصور هنا لكم الطيور شلون زايفة. هاي الطيور هذا مشعل طارت عليها هو في حلال والله شجاع. أول ما كمشت عبالي طيرة. شوف هذاك وين راح أروح. شوف هذاك ذاك اليوم عرفت برا مفتوحات وجيت عبالي الشاهين ضارب وانطلع هو نازل بالقاع وأنا عبالي شو وين رايح. شوف هذا عمره دي طارت طيب والله. شوف هذا شنو ذا عبالي طير. هذا جاه في حاله قالها أوف. خلنا نقوم ننزل شوف هذا شو هذا كم راح دخل لي هو واخته على ودي زوجة طلع ذاك الفحل. لسن خطية ويا ما طبعا اعطيته جناح جريته كان مقصوص قلت بين ما اخليه يزوج وهاي نيت انا والله اخليه مقصوص بس بعد زوج خليه شوف اذا بين فرخات حلوات. لا اني هناك 3 حمور ما ادري شلون صار ساعة ترى هناك ولا يجي والله وجل هنا اجل خل اقوم اصعد الطيور. وين راح؟ خليه هذا وين راح؟ ايه نيشه والله حرامات. يلا راح نقطع الفيديو نرجع لكم ان شاء الله اي شيء جديد.